ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. سفري بعيد وزاد لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش، وأيديهم تقلبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أر الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون. واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس، وجادوا في شرى الكفن. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني، وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوط حين حنطني. وأخرجوني من الدنيا فوا أسفا على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال، وخلف من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام، فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود، لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبر على مهل، وقدموا وحدا منهم يلاحدني. وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسكب الدمع من عينيه أغرقني. وقال هل عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن.
في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني وأقعدوني وجاد في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني تقاسم الأهل مالي بعد ما انصرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحنط والكفن يا نفس كف عن العصيان واتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن